السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي باستخدام بقايا الخيوط بمربع الشرايط. زي ما احنا شايفين هي مجرد مجموعة من الشرايط بس مش أكتر. ممكن نعمل الشرايط دي بأي نوع غرزة احنا بنحبها، سواء غرزة الحشوة، غرزة النصف عمود أو العمود بلفة، أو غرزة النجم، أو أي نوع من الغرز اللي احنا طبعا عارفينها، والغرز كتير جدا في الكروشيه. ونستخدم بقايا الخيوط وممكن نعملها بأي ارتفاع احنا حابينه، يعني 20 30 40 50 60 100 سلسلة على حسب طول وعرض المربع اللي انت حباه تشتغلي طول السلاسل. هشتغل معاكم زي ما احنا شايفين. النهاردة هشتغل الغرزة بتاعتنا بغرزة العمود بلفة، لكن زي ما قلت لكم نقدر نشتغلها بأي نوع من الغرز اللي موجودة عندنا في الكروشيه، ونستخدم بقايا الخيوط. وهي فكرة سهلة جدا وبسيطة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. ومتنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم في البداية، بس نبعد الشرايط دي شوية ونبتدي نشتغل شريطة واحدة بس مع بعض ونشوف طريقتها بتكون ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن تقدري تشتغليها بأي نوع من الخيوط مع حجم الإبرة المناسب للخيط اللي بتشتغلي بيه. هسيب مسافة من الخيط بسم الله الرحمن الرحيم ولف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة بلف الخيط وبخرج منها عفوا. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية علشان ارتفع مجموعة من السلاسل. وزي ما قلت لكم عدد السلاسل ترجع لطول وعرض المربع اللي انت حباه. هتشتغلي 20 30 40 50 100 زي ما انت حابة، حسب طول المربع بتشتغلي عدد السلاسل. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وبخرج من الحلة اللي عندي على الإبرة كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. انا اشتغلت على 30 سلسله زي ما احنا شايفين، وده طول المربع اللي انا كنت محدداه لنفسي. لكن زي ما قلت لكم تحددوا الارتفاع زي ما انتوا عاوزين، ممكن اكتر ممكن اقل، مفيش مشكله. هزود 3 سلاسل ارتفاع 1 2 3 وهعتبرهم اول عمود بلف موجود عندي. وزي ما قلت لكم نقدر نشتغل باي نوع من الغرز اللي عندنا في الكروشيه. هسيب 1 2 3 4. طيب ليه سبت السلسلة رقم 4؟ لان هي اللي اشتغلت فوقيها 3 سلاسل، يعني اشتغلت فوقيها اول عمود، فما ينفعش نشتغل فيها تاني. هلف الخيط على الابرة عشان اشتغل عمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بقى معايا حلقتين. بنسيب بقى الاربع سلاسل 1 2 3 4. وفي رقم 5 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقى حلقتين بلف الخيط واخرج منهم كده. ده اول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبكمل لغاية ما بوصل عمود فوق كل سلسلة بتقابلني، لغاية ما بوصل ل 30 غرزة عمود فوق 30 سلسلة. هكمل وارجع لكم. 29 30 واخر غرزة موجودة عندي. طيب عشان ارتفع للسطر الجديد، عدد السطور اللي احنا بنشتغلها يا بنات بتكون من سطر ل2 ل3. يعني ممكن نكمل 3 سطور، وممكن نكتفي بسطرين، وممكن نكتفي بسطر واحد زي ما انتي حابة. 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، وبعتبر ال3 سلاسل دول اول عمود عندي. اذا الفراغ الاول مش هشتغل فيه، بروح للفراغ التاني مباشرة وابتدي اشتغل تاني عمود. يبقى ده اول 1 كده 2. لما بنيجي نشتغل في السطر التاني ما بيكونش عندي سلاسل، بيكون عندي غرز. بشتغل في الفراغ الصغير دوت اللي فوق كل غرزة. 3
ولما بدخل تحت الفراغ ده بيكون عندي على الإبرة حلقتين، الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية. بلف الخيط، بدخل تحت حرف الفي للحلقتين، اسحب الخيط تاني واخرج، معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، بلف الخيط واخرج من حلقتين. الفكرة دي مخصوص معمولة للبنات المبتدئات اللي طلبوا مني ان هم ينفذوا بطانية بيبي من بقايا الخيوط بطريقة سهلة جدا وبسيطة وما فيهاش اي صعوبة. بالنسبة للغرز كمان حبينا نستخدم اسهل غرزة من الغرز الموجودة عندنا في الكروشيه. بفضل بقى اشتغل عمود بلفة فوق كل عمود بلفة بيقابلني لغاية ما بوصل لان انا اوصل ل 30 غرزة عمود فوق 30 غرزة عمود بنفس الشكل زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم. 29 30 هتلاقوها تالت سلسلة ارتفاع وبتكون جاية بكيرف مايل، ما ننساش العدد بتاعها علشان خاطر العدد ما يكونش مختلف عن بقية الشرايط. بالشكل ده خلاص خلصنا الشريطة زي ما احنا شايفين، ما فيهاش اي حاجة خالص. بلف الخيط وبخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة وبسيب مسافة من الخيط وببتدي اقص، والخيط اللي بيفيد معايا خلاص بخفيه ان انا بسحبه مرة من هنا ومرة من الجهة التانية وهكذا طبعا لغاية ما بخفيه خالص تحت الغرز بحيث ان هو ما يكونش باين معايا. او بإبرة التنظيف بتسيبي 10 سنتي من الخيط وبتبتدي تدخليه تخيطيها الخيط اللي فايض ده كله تحت الغرز بطريقة نظيفة ومش باينة. طبعا هو الافضل ان احنا نشتغل بإبرة التنظيف، بس عشان بس وقت الفيديو مش عايزة اطول عليكم بنشتغل بالشكل ده. ومن هنا بردك بسحبه من تحت كل غرزة بتقابلني من الجهة دي مرة ومن الجهة دي مرة لغاية ما بيختفي معايا الخيط. بنجيب الشرايط زي ما احنا شايفين، نبتدي بقى نرصصها بالشكل ده. النص بيكون احنا عاملين 8 شرايط، هتعملي نص الشرايط تحت ونص الشرايط بتكون من فوق. بعد كده بجيب الشرايط اهي تبقى الشريطة مرة فوق واحدة ومرة تحت واحدة وهكذا بالشكل ده اهو. نرجع يعني لازم كل شريطة تكون عكس التانية زي ما احنا شايفين. نرجع، دي كانت تحت يبقى دي كانت هتبقى من فوق كده ومن هنا هتبقى من تحت وهكذا. طبعا كل ده هيتظبط لان احنا دلوقتي هنجمع المربع كله مع بعضه بغرزة الحشو. هنشوف دلوقتي كده ديت من تحت دي من فوق، نرجع تاني هنا وهكذا بالشكل كده زي ما احنا شايفين. وطبعا زي ما قلت لكم كل المربع هيجتمع دلوقتي معانا من كل الزوايا مع بعض كده. بكون جمعت المربع كله مع بعض لكن لسه ما شغلتوش مع بعض. طيب هنشغله مع بعض ازاي؟ بنجيب بقى خيط تاني وابتدي، وليكن هنبتدي من هنا دلوقتي اهو. ده اول شريطة عندي، ابتدي اسحب بقى منها الخيط، اقفل عقدة بداية واسحب الخيط بالشكل ده.
احاول بس ايه اقرب لكم. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو زي ما احنا شايفين، وفي نفس الفراغ هبتدي وهاخد معايا كمان خيط البداية، ابتدي اشتغل غرز حشو كده. واحد. دايما احنا عندنا عرض العمود بلفة بيكون 3 سلاسل، يعني نشتغل عليه 3 غرز حشو، بس مش عايزة ازود الغرز، فهشتغل واحدة بس في رأس العمود، واحدة على جسم العمود، يبقى 2. وارجع هنا واحدة 3، وهنا واحدة 4، وهشتغل واحدة عند بس ايه بداية السلاسل دي كمان، يبقى ايه 5. الشريطة اللي بعدها اهي، هبتدي هنا اشتغل 1 2، واروح للعمود اللي بعده غرزة حشو، وهنا على العمود جسمه غرزة حشو، وفي بداية السلاسل بس غرزة حشو زي ما احنا شايفين. انا مش مهم عندي كل بقى ايش زي ما احنا شايفين، هرتب كل ده تاني، بس مهم ان انا اخد بس ايه الغرز دي مع بعضها كده اهو. بمشي بغرز حشو زي ما احنا شايفين لغاية ايه ما بوصل لبداية الشريطة. انا كده اخدت 1 2 3، دي رقم 4. بمشي بغرز حشو زي ما احنا شايفين على الشرايط. هرجع بقى تاني هرجع ارتب الشرايط بتاعتي، بس كده هتكون طبعا ايه اسهل، لان احنا خلاص ايه بصوا كده الشغل هيكون معايا خلاص هيبتدي يرتاح، لاني خلاص كده بالشكل ده ابتديت ايه اجمع المربع كله على بعض. اجمع كل بقى المربع تاني، وبعد ما برجع تاني اجمع القطع زي ما احنا شايفين، اخر غرزة اشتغلتها هشتغل فيها كمان غرزتين حشو كده 1 2، وهروح لاول جزء اهو عندي في الجهة دي هشتغل غرزتين بردك 1 2، وبعد كده اشتغل بقى الغرز بتاعتي 1 1 كده. خلاص بصوا المربع ابتدى يكون كله قطعة واحدة زي ما احنا ايه شايفين الشكل ده. ببتدي بكمل، هي بس في تجميع القطع هتكون معاكم صعبة شوية، لكن هي اول ما تجمعي طرف يعني جنبين من القطعة هتكون سهلة. امشي غرز حشو لغاية طبعا ايه ما اوصل لنهاية القطعة بتاعتي، واخد القطعة اللي بعدها. وزي ما قلت لكم حابين نشتغل على العرض العمود غرزتين حشو، وفي قمة العمود غرزة مفيش مشكلة، او قمة العمود غرزة وعرض العمود نفسه غرزة بردك مفيش مشكلة، يعني تشتغلي على العمود نفسه بالعرض 3 او 2 مش هيضر. ابتدي اخد بقى القطعة دي اهي، وبكمل كل المربع بتاعي داير. هو طبعا مش داير على تربيعة المربع كلها، اني بشتغل غرز حشو وبجمع زوايا المربع كلها زي ما احنا شايفين اهو. خلاص بقى احنا كده مش هينفع نسيب اي حاجة تفلت مننا، فبنضم كل القطع وبنبتدي بقى نشبك كل المربع كله مع بعض. بكمل الجهة دي والجهة دي والجهة دي لغاية ما بوصل طبعا للمكان اللي انا ابتديت منه. وزي ما قلت لكم عند الزوايا دايما اخر غرزة بشتغل فيها مرتين، واول غرزة بشتغل مرتين زي ما احنا شايفين. لو حابين تعملوا هنا شيء زي الزاوية بتشتغلي سلسلة او سلسلتين ما بين كل ايه شريطة والشريطة التانية اللي بنبتدي عندها.
هكمل بقى التربيعة كلها وارجع لكم نشوف المربع كله مع بعض شكله ايه. رجعت لكم تاني كده، بكون جمعت كل المربع زي ما احنا شايفين، بيكون ده شكله من ورا ومن قدام تحفة فنية، وبيكون سهل جدا وبسيط زي ما احنا شفنا. وقلنا مع بعض ان احنا ممكن نشتغله بأي نوع من انواع الغرز. بعد ما خلاص وصلت للمكان اللي ابتديت منه واشتغلت كمان غرزتين حشو، وهدخل فوق اول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة واسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده. طريقة تشبيك المربعات دي بتكون عن طريق غرزة الحشو او عن طريق غرزة المنزلقة، انك بتشبكي بقى ايه الجزء دوت مع المربع اللي قصاده والجزء ده مع مربع، وهكذا. طبعا طرق التشبيك كلها موجودة عندنا في 10 فيديوهات. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وان هي تنول اعجابكم، واتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.